Salam alaikum. Comme on a démontré dans la vidéo اللي فات شفنا les impédances complexes ديال les bobines condensateurs ولا résistance. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا la notion ديال le déphasage. Donc اول حاجه on a démontré que عندنا loi d'Ohm complexe U complexe égale Z complexe fois I complexe. بغض النظر هاد l'impédance complexe ممكن تكون une résistance ممكن تكون une inductance ولا ممكن يكون un condensateur. Donc la formule dit c'est écrit en norme. La norme est le module égale la norme de Z fois la norme de I. Avec la norme de U, il y a la tension ou l'amplitude, la valeur maximale au borne d'un composant. L'amplitude de la tension. Ou I, il y a l'amplitude du courant qui circule dans ce composant. Donc, la norme de l'impédance d'un composant, il y a le rapport entre l'amplitude au borne de le composant, de la tension et le courant qui circule dans ce composant. La même formule, mais en phase. U complexe égale Z complexe fois I complexe. Donc l'argument de U et l'argument de Z plus l'argument des propriétés des nombres complexes. Avec l'argument de U, il y a la phase de la tension U de T. مثلا ناخذ باش نعرفوا شنو مثلا عندنا هذه واحد لامبيدونس زد سميوها زد عندي هنايا اي كومبلكس عندي لا طونسيون يو كومبلكس دونك راه يو كومبلكس ايغال زد كومبلكس فوا اي كومبلكس بوسيبل تكون une résistance possible تكون un condensateur possible تكون une bobine d'accord donc U de U il y a la phase de la tension U de T ou l'argument de I il y a la phase de le courant I de T. Donc, l'argument de le composant, de l'impédance, il y a le déphasage entre la tension en borne du composant et le courant qui circule dans ce composant. Voilà l'argument de l'impédance. D'accord? Donc, d'abord, on va voir ce que démontré هنايا. شنو شفنا؟ شفنا la bobine. شفنا la bobine وديمونطرينا l'impédance de la bobine هي GL اوميغا. ياك شنو قلنا لارغيمون ديال اش لارغيمون ديال لامبيدونس هي لو ديفازاج يعني ملي غنحسبوا لارغيمون ديال هاد لامبيدونس شنو غادي تعطينا غتعطينا لو ديفازاج اللي كيطرا لنا في لو كومبوزون بين لو كورون كي سيركول دون لو كومبوزون اي لا طونسيون او بورون ديال هاد لو كومبوزون هذا بالنسبه لو كا ديال لا بوبين الا بغينا نحسبوا لارغيمون ديال لامبيدونس ديال لا بوبين هي زد ال هي لارغيمون ديال اش لامبيدونس ديال لا بوبين هي جي ال اوميغا. L'argument de un nombre imaginaire pur, il y a pi demi. Donc, donc la tension en avance, la bobine, qu'est-ce qu'on a la tension? En avance de pi demi par rapport au courant. D'accord. كالثاني غادي ناخذو لو كوندونساتور. خدينا لو كوندونساتور هو هذا. On a démontré que l'impédance complexe ديال الكوندونساتور هي 1 sur GC اوميغا. دونك انا باش نعرف لو ديفازاج اللي كيتكريا بين واحد لو كورون مثلا سواء اي دو تي ولا اي كومبلكس بحال وكاين عندي واحد لا طونسيون اي دو تي مالي الا نحسب لارغيمون ديال لامبيدونس لان لارغيمون ديال لامبيدونس كما قلنا هي كتعطينا داك لو ديفازاج اللي يكون بين لو كورون لا طونسيون. دونك لارغيمون ديال لامبيدونس ديال لو كوندونساتور l'argument ديال C هي l'argument ديال 1 sur GC oméga هي l'argument ديال 1 moins
l'argument ديال GC oméga, l'argument ديال واحد nombre réel pur 0 moins, l'argument ديال واحد nombre imaginaire pur il y a P demi. Donc l'argument de l'impédance il y a moins P demi. Donc la tension maintenant pour le condensateur, la tension en retard de P demi avec le courant. وهاد اون افونس اون روتار راه هو واحد الروتار طومبوريل، واحد شويه ديال الوقت كتعطل. مثلا عطاكينا البوبين بواحد لا طونسيون غادي تشي لا طونسيون، ولكن الكورون غادي يتعطل واحد شويه. ولا عقلت التجربه اللي كنا شفنا في النشاط العلمي ديال الخامس السادس واقيلا ما عقلت، ملي كانوا كيديروا هاد الواشعه هادي كيديروا بحال هكا التركيب باقي عاقل عليه، كيديروا هكا ديك البوله بحال هكا ياك، كيديروها مع البطاريه وكيديروا واقيلا ديك الواشعه هاد البوله واقيلا على ما كنعقل. ملي كيسدوا هاد الكونطاك هذا اش كيطرا، كتشعل هاد البوله هادي، كتشعل هي الاولى، واحد شويه ديال الوقت، واحد شويه عاد كتشعل هاد البوله هادي. وملي كنحلوا هاد الكونطاك هذا كتطفى هاد البوله هادي وكيبقى شويه الوقت عاد كتطفى هادي، دونك كيبقى هاد البوبين كديشارجا نورمالمون فهاد. المهم كاين واحد الروطار، هاد الروطار بالوقت حنا هذا كنعبروا عليه، سواء نعبروا عليه بلو طون ولا نعبروا عليه بالراديان. دونك بقاتنا الكا الاخرى وهي الكا ديال لا ريزيستانس. دونك الا خدينا واحد لا ريزيستانس هي هادي، واحد لو كورون غادي I de T, la tension en borne de la résistance est U de T. On a démontré que l'impédance complexe de la résistance est la résistance. Donc là, on a la phase, le déphasage, le décalage qui combine le courant, la tension, le cas de un récepteur, un élément résistif, on va dire l'argument de ZR. Il y a l'argument de R. Alors, qui veut dire c'est un nombre réel, mais quand on a résistance, quand on a 200 ohms, c'est réel, donc c'est 0. Donc le décalage qui est la tension, le courant, c'est 0 degré. On va dire quand on a la tension, la résistance, quand on a la tension et le courant en phase. En phase ملي غادي نتساوي، وهادشي غادي نشوفو ان شاء الله اون ديتاي ملي غادي ندوزو لو دياغرام دو فرينيل. غادي نلقاو بلي مثلا بغينا نطراسيو لو دياغرام دو فرينيل، غادي نلقاو مثلا الا خدينا هذا هو لو سونس، خدينا واحد لو سونس مثلا بوزيتيف، الا بغينا نطراسيو مثلا لا طونسيون او بورن دون ريزيستانس هي يو ار، لو كورون اون فاز بارابور لا طونسيون يعني غادي معاه، ما كاينش واحد لو ديكالاج. كنديرو بحال هكا مثلا، هذا غير كنقول لكم هذا هو اي مثلا. لا خدينا مثلا لو ميم سونس وبغينا نطراسيو مثلا لا طونسيون او بورن ديال لا بوبين، شنو ناخذو كوم اوريجين دي فاز، لان هاد الدياغرام دو فرين هاد لي فيكتور راه كيدورو اون روتاسيون. ناخذو مثلا لا طونسيون اون اوريجين دي فاز، الاوريجين دي فاز ناخذو مثلا لا طونسيون او بورن ديال لا بوبين، ها هي لا طونسيون. شنو قلنا لو كورون؟ ها هو لو سونس بوزيتيف، لو كورون اون روتار يعني غيكون هنا لو كورون ديال اش بي دومي، ها بي دومي هذا هو الكورون اي دو تي مثلا. ولا ناخذ لا فالور افيكاس ديال لو كورون، ناخذ نفس لو سونس بغينا مثلا لو كوندونساتور، ناخذ لوريجين ديالها هي لا طونسيون، ها هي لا طونسيون او بون كوندونساتور هي يو. شنو قلنا لا طونسيون كتكون روطاردي، يعني نورمالمون ملي غادي يكون الكورون لا طونسيون هنايا خص الكورون يكون سابق بي دومي، يعني ها الكورون غيكون هنا، ها هي بي دومي، ها هو لو كورون. دونك ديما سابق هو الكورون اون افونس بارابور لا طونسيون. سوا كنقولوا بالنسبه للكوندونساتور لو كورون اون افونس بارابور لا طونسيون، اولا لا طونسيون اون روطار بارابور الكورون. كذلك مثال في لا بوبين كنقولوا لو كورون اون روطار بارابور لا طونسيون دو بي دومي، اولا لا طونسيون
en avance depuis 2000 par rapport au courant. غنشوفوا des diagrammes de Fresnel في فيديوهات اخرى ان شاء الله. دابا غنتقلوا باش نعرفوا دوك لي لوا اللي كنا شفنا، لوا د كيرشوف، لوا دي نور، لوا دي ماي، الديفيزور دو طونسيون، ديفيزور دو كورون، واش نقدروا نخدموا به حتى بالكومبلكس وكيفاش نخدموا به. نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم.